حبيبي الغالي بابا حمود، احنا سوينا مطاعم، الكل مطاعم العراق، نجف، بصره، اربيد، هوك، سليمانيه، قصوليه، زرزور، اهل شو اسمه برجرشي، القنبلة، غيرها من هذا، بقرون، ثور، انواع اشكال الهمبرجر، فاير. يا ازيد مطعم عجبك من حقيقة يعني؟ مطعمين. لا، اختار واحد ابوي، لسه لنا مشاكل. احنا مطعمين. يلا قولي، راح يخلص الوقت، فضها. okay، قصوليه. قصوليه. بس اكو انساها. هسه قصوليه اختاريت، يعني انا قايل لك الله عليك. لا لا. انت عاجبك قصوليه، همبرجره طيب، صاجه طيب، القص ماله لحم عجل، وبعد يجوز بغير محافظة مو بغداد. هذا مال منقل بالبصرة. بالبصرة. ابو السمك. الله، باربيكيو المنقل ب 600,000 رخيص. بس عشاء.